الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. صدق الله العظيم. قال الله سبحانه وتعالى في مكان آخر: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال جل ذكره: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. وقال عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهل والحمى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تدابروا ولا تحاسدوا ولا تناجشوا وكونوا عباد الله إخوانا. وقال عليه الصلاة والسلام: المؤمن أخو المؤمن لا يخذله ولا يحقره ولا يظلمه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الخلق عيال الله، الخلق عيال الله، فمن أحسن إلى الخلق أحسن الله إليه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوتي وأحبابي، نستهل اليوم بالعام الهجري الجديد، عام 39 و400 وألف من الهجرة. نستهل بهذا العام بين مجازر إنسانية بشعة وسبات الدول الإسلامية الضعيفة. نستهل بهذا العام الجديد بين ذكريات خالدة للهجرة وبين واقعنا المعاصر المؤمن وحاضرنا المؤسف. نستقبل هذا العام الجديد بآمال وأمنيات وآلام ومجازر. هذا العام الجديد الذي نستقبله اليوم يحمل في طياته ذكريات ماضية مؤسفة مؤلمة مخيفة مدهشة، كما نتيقن بالفرج من الله سبحانه وتعالى. أحباب الكرام، موضوعنا اليوم قضية بورما أو قضية ميانمار، وبتعبير الأدق قضية مسلم روهينجيا، قضية اشتغل بها كل منصف من الإنسان، قضية شغلت قلوب كل من في قلبه وصدره رحمة بالإنسانية، قضية نزلت كالداهية الدهماء والصاعقة الشديدة والمصيبة العظيمة والمجزرة البشعة على الإنسانية جمعاء. إنها وصمة عار على الأمم العالمية ووصمة عار على وجه أخص على الدول الإسلامية.
الإسلامية وعلى الأمة الإسلامية. قضية نالت الاعتناء العالمي لأصحاب حقوق الإنسان، ولكنها في نفس الوقت قضية غفل عنها الغافلون من المسلمين، وتغافل عنها أصحاب الحكم والسيادة. أيها الإخوة، مملكة أراكان مملكة تقع في آسيا الوسطى، تحيط بها دولة الهند ودولة الصين ودولة بنغلاديش. أرض ميانمار التي كانت تعرف بأرض بورما فيها ولاية وإقليم تسمى بروهينجيا أو راخين، وهي كانت مملكة مستقلة قبل قرنين، حيث دخل فيها الإسلام في القرن الثاني الهجري في زمن هارون الرشيد. دخل الإسلام في هذه البلاد في سنة 82 و100 من الهجرة عن طريق التجار وعن طريق والرحالين من المسلمين. جاءوا بأخلاق الإسلام بتعاليم الإسلام ونوروا هذه البلاد بالإسلام. ثم تمت الحكومة الإسلامية على هذه البلاد طوال قرون عديدة. كان المسلمون في هذه البلاد إلى القرن التاسع أو إلى القرن الثامن عشر الميلادي كان للمسلمين حكومة صولة قوة، وهذه كانت مملكة جديدة بجوار ميانمار أو بورما، حتى جاء السنة التي تذكر بالليلة الدهماء لهذه المملكة، سنة 17 سنة من الميلاد. هذه السنة التي جاءت بمصائب كبيرة وبمجازر بشعة على الأمة المسلمة في هذه البلاد، حيث أثار الدولة البريطانية حفيظة القوم البوذيين ضد الأمة المسلمة، فإنهم استعملوهم واستخدموهم ضد الإسلام والمسلمين في هذه المملكة، وإنهم استعملوا هذه المملكة المسلمة على أيدي البوذيين بنصرة البوذيين، وصارت المملكة منضمة في بلاد ميانمار أو بورما في سنة 70 و800 من الميلاد. منذ ذلك اليوم استمر الاستعمار البريطاني على هذه البلاد، وكان المستعمرون البريطانيون يظلمون على هؤلاء الرجال المسلمين بسبب انتمائهم إلى الإسلام، الدين الذي قام وحيدا بين الأديان المتعددة في بلاد الهند ضد الاستعمار البريطاني، فحفظتهم نحو أصحاب هذا الدين، فإنهم قاموا ضد أهل بورما من المسلمين، حتى جاءت سنة 24 و9
فقتل الآلاف من المسلمين على أيدي البوذيين في هذه السنة. ثم جاءت السنة 48 و900 من الميلاد، حيث حررت بلاد بورما أو ميانمار من الاستعمار البريطاني وصارت دولة مستقلة. لكن هذا الاستقلال للوطن وللبلاد ما أتى بثمرة واحدة للأمة المسلمة في هذه البلاد. منذ بداية الاستعمار البريطاني وضم هذه المملكة لبلاد بورما وميانمار، إنهم بدأوا يهاجر المسلمون من مملكة روهينجيا إلى بورما وإلى المناطق المختلفة في ميانمار. وكان المسلمون ينتشرون في هذه البلاد، فالإسلام ينتشر مع المسلمين والمسلمون يزدادون يوما فيوما. وكانت مملكة روهينجيا كانت مملكة مسلمة، والأكثرية الساحقة الغالبة كانت للمسلمين، حتى بدأ الإسلام ينتشر في طول بلاد بورما وعرضها. وخاف البوذيون من هذا فقاموا ضد هؤلاء المسلمين في بلاد بورما كلها، وأثاروا حقائق وأوغلوا الصدور، وإنهم أنشأوا الحقد والضغينة والحسد في القوم البوذيين ضد المسلمين، حتى وقعت مجازر بشعة التي المجازر البشعة تذكر في الليالي الدهماء الحالكة في تاريخ الإنسانية وفي تاريخ المسلمين. مجازر تستك من سماعها المسامع ويتندى لها الجبين حياء، وترتجف بهولها القلوب، وترتعش بسماعها الأسماع والآذان، وتشخص بمناظرها الأنصار. لقد قتل في بداية القرن 21 آلاف من الناس، بل مئات الآلاف من المسلمين في حرب واحدة، في مناوشة طائفية واحدة. قتل أكثر من 100,000 شخص مسلم. وفي الآونة الأخيرة من هذه السنة الجارية، منذ اليوم 25 من أغسطس، بدأت المزجرة الجديدة على هذه الأمة المسلمة المظلومة المضطهدة المشردة المضردة البائسة الفقيرة المنكوبة، التي لا يعتني بها أي دولة، أي بلد، أي مسلم وأي حاكم. قبل 5 سنوات في 12 من الميلاد وقعت مجزرة خطيرة على بلد روهينجيا، حيث هاجر أكثر من 300,000 مسلم من منطقة روهينجيا إلى بنغلاديش. بنغلاديش دولة مجاورة لمنطقة روهينجيا، وتتواصل حدود روهينجيا ببنغلاديش حوالي 300 كيلومتر. هذه الأراضي التي تتواصل بأرض روهينجيا عبر المسلمون المضطهدون جسر الحدود والثغور حتى وصلوا إلى بنغلاديش، وهم في مئات الألوف. وقتل أكثر من 100,000 شخص، وحرقت القرى والمدن
في هذه السنة الجارية لقد رأت السماء منظرا رهيبا، تحملت الأرض مجزرة بشعة وسجلها التاريخ بقلم أحمر بقلم دامي، ورآها أعين الإنسانية بالمكتب عن الإنسانية، ورآها الحكومات الإسلامية بالانحلال والتدهور والخسارة والخسران والنقصان في الدين والخلق والاجتماع والحكومة والسياسة والسيادة والإنسانية. فقدت الإنسانية إنسانيتها، فقد المسلمون إسلامهم إذا كانوا ينظرون إلى هذه المناظر ولا يتحرك الإيمان في القلوب ولا تجيش الصدور بالإيمان بالعطف والحنان والرحمة على إخواننا المسلمين المضطهدين المشردين المنكوبين. أي ظلم يبقى بعد هذا الظلم؟ أي تشريد يتصور بعد هذا التشريد؟ أي تهجير يقع بعد هذا التهجير؟ أي ظلم يقع بعد هذا الظلم؟ قصص مخيفة مؤلمة محركة القلوب. لو أقص القصص لما تتحملونه ولا تصبرون عليها. في السنة 12 بعد 2000 وقعت مجزرة، وكانت حافلة تذهب من منطقة إلى منطقة في روهينيا لتعليم القرآن. حافلة كانت مشتملة على 10 كفار يدعون إلى الله، يبلغون إلى الله، يحفظون الأطفال والأولاد والجيل الجديد، ويربطون صلة المسلمين بالإسلام، وكانوا يعبرون الطريق إذ جاءت طائفة بوذية أمام طريقهم وأوقفتهم ثم أخرجتهم من الحافلة، وبدأوا يظلمون عليهم واحدا تلو واحد، حتى حينما أخبروا أنهم حفاظ كلام الله فأخرجوا ألسنتهم من حلقومهم بالحبال، ربطوا الألسنة بالحبال وجروها من الحلقوم حتى كانت الدماء تخرج وتفور، ثم قطعوا الأيدي ثم الأرجل ثم طعنوا بالسكاكين وقتلوا هؤلاء الكفار شر قتلى. فصار المسلمون وقاموا ونهضوا دفاعا عن كفارهم، دفاعا عن المسلمين الدعاة، فوقعت مجزرة كبيرة خطيرة بشعة يتندى لها جميع الإنسانية. قتل الآلاف من المسلمين على أيدي البوذيين والعسكر والجيش الميانماري. فبدأ التهجير، بدأ المسلمون يهاجرون إلى البلاد المجاورة بنغلاديش، وكانوا على الحدود والثغور لا يجدون أرضا في داخل المدن البنغلاديشية، بل دخلوا في الحدود والثغور وأقاموا المخيمات وخيموا المخيمات وأقاموا هناك، لكن لم يكن عندهم مال ولا عندهم يد قوية مساعدة ولا يكن عندهم بلاد أو وطن، فكانوا يعيشون في حالة نكسة، في حالة سيئة، لم يكن عندهم طعام ولا شراب ولا علاج، فشى الوباء والأمراض بسبب الأرض الوابئة وبسبب البلاد النائية وبسبب الأوضاع والأجواء غير اللائقة للعيش، حتى مات من مات في ذلك. والآن في هذه المجزرة الأخيرة الجارية إلى اليوم هاجر أكثر من 100,000 مسلم من الروهينيا إلى بنغلاديش، وقتل الآلاف عشرات الآلاف من الناس. لو كان القتل قتلا لتحمل، لكن
وحرقت بتاتا في المئات بل في الآلاف. أكثر من 2000 قرية أحرقت بأصحابها، أحرقت بأولادها، أحرقت بشبانها، أحرقت بشيوخها، أحرقت بنسائها، أحرقت بأحيائها، أحرقت بأرضها وسمائها. النار تلتهب، الشعلات تتلهب وتشتعل، الأجساد تتحرق، الأمهات تتململ، والصبيان والولدان يموتون جوعا وعطشا وحرقا وتشريدا وتقتيلا. ظلم ظلم، وهو وصمة عار على الأمم المتحدة، على الدول العربية، على الممالك الإسلامية، على المسلمين، بل على الإنسانية جمعاء. كيف جلست ورقدت الإنسانية كلها أمام هذه المجازر؟ كيف يجوز لمسلم بل لإنسان أن يسكت على هذا ويصمت؟ وعدد من هؤلاء المسلمين يسكنون في بلاد الهند، وهم حوالي 50,000. هاجروا إلى الهند في مجزرة 12 بعد 2000. وهذه الحكومة الحالية بالهند تهدف بإخراجهم من الهند لأنهم خطر على سلام الهند. وهذا في الباطن، وهذا في الحقيقة حقد على الإسلام والمسلمين، وإنها انسلاك وانخراط في سلك الظالمين المضطهدين المشردين الذين يعيشون في الأرض فسادا. أسفا على أسف، ضغطا على إجبار على الممالك العربية والممالك الإسلامية. لم تقم دولة عربية بقدم يذكر أو بخطوة تذكر نحو هذا الشعب وهؤلاء المظلومين، إلا أن تركيا قامت وقدمت بعض البلد المالي للمسلمين المهاجرين إلى بنغلاديش. ولكن الأزمة باقية على حالها، بل على سوء وضعها. لم تنحل الأزمة، وإن جاء بعض المال والطعام والشراب لقوم مخرجين من بلدانهم. الأزمة أزمة الوطن، الأزمة أزمة البلد، الأزمة أزمة الأرض، الأزمة أزمة التوطن، لأن هؤلاء الظالمين البوذيين الذين من أصل ديانتهم عدم التشدد بأي حي أو بأي شيء، أصل مذهبهم عدم التعرض لأي شيء، كل سالم مأمون في الدنيا. وأصحاب هذه الديانة يقومون ضد هذه الأقلية المضطهدة بهذه المجازر البشعة، بحيث صارت البوذية، الديانة البوذية ديانة ظالمة شائنة خبيثة ماكرة ذليلة محتقرة مهينة أمام الديانات كلها بأعمالها البشعة الظالمة. منذ قرنين إنهم حرموا الأقلية المسلمة من البطاقات الوطنية ومن التشخص الوطني، وحرموهم من كل حقوق وطنية، وطلبوا منهم أن يأتوا بالبطاقات لأجدادهم من القبور. أي قانون هذا؟ أي قانون هذا؟ قانون اضطهاد إنهم طلبوه من الأمة الأقلية المسلمة.
ولم يستطيعوا ذلك، فظنوهم وقالوا عنهم إنهم بنغلاديشيون، أصل وطنهم البنغال بنغلاديش، فعليهم الرجوع إلى بنغلاديش. وبنغلاديش ترفض قبولهم وتقول إنهم ليسوا منا، فإنهم بين السندان المؤامرات والبلدين، بين مطارق الظلم، بين مطارق المجازر، بين مطارق الاضطهاد. قوم بلا وطن، قوم بلا أرض، قوم بلا هوية شخصية، قوم بلا بطاقة وطنية، قوم بلا حقوق إنسانية، تطرد من كل أرض وبلاد لأنهم مسلمون، لأنهم مسلمون. لو كان هؤلاء نصارى أو مسيحيون هل يتصور أن يسكت باب الفاتيكان الذي قال عن هؤلاء المسلمين المضطهدين، وهو الذي رفع قضيتهم أمام العالم بصوته، وإن كان فيه ما كان، لكنه تكلم حول هذه القضية أي كلام. لكن خادم الحرمين الشريفين، لكن علماء البلاد الإسلامية وحكام الدول العربية وأصحاب السلطة والحكومة في البلدان الإسلامية أصابهم الفتور، أصابهم الانحلال والانهزام، أصابهم السبات العميق والنوم الشديد، أصابهم ما أصابهم مما يجعل الأمة الإسلامية في أصعب حال وأشد مآل. هؤلاء الحكام والملوك في البلدان الإسلامية لا يرفعون صوتا واحدا لهذه الأزمة الخطيرة ولهذه القضية الإنسانية. في مجلس الأمم المتحدة الذي جرى حفلتها وندوتها في اليومين الماضيين، كانت دائرة حول قضية التطرف الإسلامي وإرهاب المسلمين في العالم، وكانت ساكتة، وكانت الندوة ساكتة صامتة عن قضية الإنسانية، عن قضية المسلم الروهينجيا. ما رفع صوت واحد ولا شبه صوت لأي مالك من ملوك الأرض ولأي حاكم من حكام البلدان الإسلامية. كل حاكم مسلم نائبا عن الممالك الإسلامية والبلدان العربية لا يتكلم إلا عن التطرف الإسلامي والإرهاب ولا يسكت على الإنسانية. أي دين هذا؟ أي إسلام هذا؟ أي أخوة هذه؟ كلهم منشغل بشواغله التي تتعلق باقتصاده، التي تتعلق بدخل مملكته، التي تتعلق بقومه وشعبه وقوميتها وشخصيتها وهويتها، وهي ناسية عن الإسلام والمسلمين وعن الأمة المسلمة. كل ذلك مما يؤثر على قلب مؤمن في العالم الإسلامي وعلى إنسان في العالم الإنساني إذا بقيت الإنسانية في القلب. لمثل هذا يذوب القلب من كمد، لمثل هذا يذوب القلب من كمد إذا كان في القلب إيمان وإسلام. لا يمكن تحمل المشقة والمصائب بالنظر إلى هذه الأحوال الجارية. فماذا نستطيع أن نفعل؟ في الختام أريد أن نقول وأعرض بعض المقترحات البسيطة ما نستطيع أن نفعل نحن كمسلمين وكأمة مسلمة في بلاد الهند. علينا أول شيء وأهم شيء الدعاء لهؤلاء المسلمين،
والشعوب نحو قضايا المسلمين، ومن بينها هذه القضية المسلمة الإنسانية بين الناس وبين الشعب الهندي الإنساني. البيان الواقع وكشف الحقائق عن الهند، لأنهم متهمون بالإرهاب، المظلومون الذين قهروا وظلموا وعذبوا وقتلوا وشردوا وهجروا، والذين ماتت آباؤهم وشيوخهم، والذين يتم أولادهم وأبنائهم، والذين أيمت نساءهم وفتياتهم، هم الذين يتهمون بالإرهاب بسبب القيام، أي قيام ضد هذا التطرف البوذي. اتهموا بالإرهاب ويطردون من الهند باسم الإرهاب. إيجاد الوعي وكشف الحقائق عن هذه الأمة في الشعب وفي الناس. والشيء الثاني رفع الصوت حسب القدرة وحسب الجماعات الموجودة في الهند والجماعات الموجودة في البلدان الإسلامية وفي البلدان غير الإسلامية. رفع الصوت أمام سفارات بنغلاديش وسفارات ميانمار نحو هذا الأمر، ثم إرسال الرسائل إلى حسابات الأمم المتحدة. رفع الصوت أمام هذه المنصات العالمية. أنت تستطيع ذلك بكتابة رسالة في إيميل إلى الأمم المتحدة وتعرض هذه القضية وتطلب منها المساعدة للمسلمين المظلومين وحل هذه الأزمة. وإن كان شيئا بسيطا لكنه شيء سوف يكون كبيرا. وإضافة إلى ذلك مما يستطيعه المسلمون من المدد المالي لجمع الأموال وإرسالها إلى المسلمين المضالين في هذه البلاد على إشراف الجمعيات وعلى إشراف المنظمات الكبيرة. هذا هو واجب المسلمين على الأقل، وإلا من سكت على الظلم فهو ظالم. من سكت على الظلم فهو ظالم، ومن لم يرفع صوت المظلومين سوف يأتي يوم وهو يكون مظلوما. الحذر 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 من ذلك اليوم الذي يقع أمة المسلمين في الهند في هذه المجازر. ولا قدر الله ولا قدر الله علينا رفع قضايا الإسلامية والمسلمين على المنصات العالمية وعلى المنصات البلدية حتى نرفع هذه القضية إلى المسامع الإنسانية حتى تحل هذه الأزمة. والله هو المقدر وهو الحكيم المدبر وهو القاضي الحاكم وهو القادر المقتدر وهو العزيز القوي الغلاب. أنزل الله على أعداء المسلمين بأسا كبيرا وخذهم أخذ عزيز مقتدر، وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد، وخذهم كما أخذت قوم فرعون، كما أخذت قوم عاد وثمود، كما أخذت أقواما سابقة كافرة ظالمة. والله هو الولي وهو القوي